محمد بلغ العلا بكماله كتب الدجى بكماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كتب الدجى بكماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شافع النبيين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين আমরা কবর জিয়ারতের নিয়তে একবার সূরা ফাতিহা তিনবার সূরা ইখলাস কয়েকবার দরুদ শরীফ পাঠ করি আমরা মনে মনে السلام عليكم يا أهل القبور المسلمون المسلمات المؤمنون المؤمنات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد قل أعوذ بالله اللهم صل على سيدنا النبي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم آمين اللهم آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا حسنة وقنا